السلام. شي صحاب كانوا مخيمين في واحد الغابة، وهو يهجم عليهم واحد السيد داير ماسك وهاز جنويه. واحد البنت فيهم نسميوها اليس كانت كتجري وكتبكي وكترعد، ومول الماسك وصل عليها ونخلها وشد صاحبتها وصفاها ليها. موراها سبع اليس عاوتاني. اليس زلقات وطاحت وبدات كتغوت وكتقول صافي غادي يصفيها ليا. مول الماسك نقز عليها وتبع صحابها. اليس طاح ليها العجب وبقات كتقول واه هاد السيد هذا مخرني، كيفاش زعما علاش ما يصفيهاش ليا انا؟ صحابها تخباو مورا واحد الشجرة ومول الماسك كان تيقلب عليهم. هي خرجات وبدات كتعفط على العواد. مول الماسك كيدور كيشوف فيها وكيرجع بحال لا ما شاف والو، وهي تقول لصحابها لا حتى كاع مسوق ليا، ماني انايا ما علياش الله. صحابها قالوا ليها ودي غير سيري في حالك وهنينا، سيري في حالك. صحاب اليس هربوا وتخباو في واحد البيت. مول الماسك بدا كيقلب على شي حاجة باش يفرع عليهم الباب. اليس كانت واقفة حداه كتقول ليه انا ما فهمتش علاش ما مسوقش ليا، اشنو ناقصني حتى انا، اشنو ناقصني باش ما تبعنيش. مول الماسك نخلها وما تسوقش ليها ودخل على صحابها وصفاها ليهم. موراها مول الماسك بقى كيتسلس وبغى يهرب من اليس، ولكن هي تبعته وقالت ليه وقاف راه مازال ما ساليت معاك الهضرة. مول الماسك مسكين تخلع منها وغوت وبدا كيجري.